فوز ايش؟ محمد ايش؟ ارفع ايدك. غير الضغط، في عندك سكر، امراض ثانية؟ لا الحمد لله. بتعب لما تطلع درجة 50؟ اي والله. وفي منير حسين، مدير الهلال الأحمر الكردي بالرقة. عم نقدم خدمات مجانية للعالم. في عنا معاينات نسائية وأطفال داخلية مع غرفة الصدمة وغرفة الإسعاف. والهلال الأحمر الكردي كان موجود من قبل تحرير مدينة الرقة، من تقريبا 26 شهر 6 2017. الوضع ما كان مضبوط بالبلد، فتحنا بالأرياف. وهلا في عنا شغلات عم نشتغلها للمستقبل. مدرسة التمريض القديمة اللي كانت بالرقة تابعة للمشفى الوطني، عم نسويها مشفى مشان تكون قريبة للعالم، تكون ضمن البلد، العالم تقرب عليها أكثر.